حمص الخالدية 9/6/2012، هاي صار دمار الأسلحة الثقيلة، وقصفنا عصابات أسد الشبيحة، لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني ما زال آثار الدمار. هاي كمان محل هون قصف كمان، لا حول ولا قوة إلا بالله. أساس الدمار، هاي آثار الدمار. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.